قيمة تصريحاتك السابقة حول موضوع الافتتاح، أن الحفل راح يكون فخم وضخم وأجمل من حفل كأس العالم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا بكم بتغطيه كاس الخليج 25. نعم، صرحنا بهذا التصريح والكل، وانا اقول حقهم يعني، لان كانت البطولات اكثرها هي كبطوله كاس العالم، اكيد هي اعلى بطوله بكره القدم، انه هي دائما الافتتاحيات والختام بها تكون على اعلى مستوى، لكن احنا كامكانيات وواثقين من نفسنا، وبعد اللي شفناه اتضح انه احنا امكانياتنا بعد اكبر واعلى تصير اذا ما نظمنا بطولات اكبر. شلون راح يكون الختام؟ الختام شنو المفاجآت؟ يعني الختام ان شاء الله راح يكون افضل من الافتتاح. راح يكون فنانين عرب، شخصيات كبيرة؟ ان شاء الله، ان شاء الله كثير راح يحضرون. ما عندي اي توضيح بالخصوص لان هاي امور يعني بها حقوق، فما يعني قنبلة. ان شاء الله تكون قنبله، بس ما راح تاذي، راح تفرح الناس.